الاهتمام والجرعات اللي مش موجوده للمكملات هي كلها على شكل حبوب. كيفاش نستهلكوها؟ يعني واحنا نعرفوا مادام فما لي دو غوم تاع النباتات هذوما بالماء ربع ساعه قبل فطور الصباح ولا قبل الغداء باش يوقع عمليه الانتفاخ، تمشي في العمليه يعني في الامعاء الدقيقه لتمنع كل اول حاجه امتصاص السكريات السريعه وخاصه الدهنيات. الكوبفان هو اللي معناها باش نخلي يعني كانه باش ينقص من مساحه الامتصاص في الامعاء الدقيقه، وبالتالي تقل الشهيه ويحس الانسان بنوع من الشبع. دونك هذاك علاش احنا نستعملوها في وقتين برك، يعني فطور الصباح والغداء. كيف يعني مكمل غذائي ثاني اللي هو سليمي. سليمي عنده ثلاثه وظائف، يعني الاسم نتاعو سليم دونك عكس اللي هو سمين ولا عكس البدين. سليمي عندها ثلاثه وظائف كيف لما تحتويه. يعني عندنا نبته النوبال، عندنا لي كو دو سيريز، عندنا الجوارانا، وحاجه اللي هي مهمه كيف موجود يعني في سليمي اللي هو التاي الاخضر. لكن هذه معلومه ونصيحه نحب نقولها اليوم من ديتيتيكو سنتر، انه التاي الاخضر ما يعنيش انه شرب التاي كما احنا نشربوه، نمشي للمقهى ولا بعض السيدات تاخذ لتر في اليوم ولا لترين وفي بالها لا هو سمعت بالشاي الاخضر انه يخسس ولا يضاعف. لا، مش هذه المعلومه ومش هذه الطريقه الصحيحه، بالعكس يولي الانسان ممكن مدمن وينجم ماده التانا والتيين اللي موجوده في التاي تنجم تاثر حتى على الاعصاب. لكن كي نقولوا التاي الاخضر هو لو برانسيب اكتيف، يعني فما ماده مهمه في الشاي الاخضر اللي هي تهم ونستعملوها في مواد التجميل بصفه خاصه للبشره، لما ليها من القدره ان تدخل للخلايا. بما انه احنا قلنا الخليه مش تكون فيها شحم، عملنا كوبفان باش ما يزدادش تراكمات الدهون اللي موجوده في الخليه. دونك سليمي هو كانه باش يعمل عمليه التقرقيش من داخل الخليه باش ما يوقعش تراكمات اخرى. دونك عندنا سليمي يفا برولي باش يحرق الدهون الآنية للخليه، يفا كابتي في نفس الوقت السكريات باش نستهلكوها عن طريق العضلات، ما يخليش التراكم على شكل دهون يعني في الخلايا تاع الشحوم. الحاجه اللي هي مهمه انه عنده لا كابتاسيون، انه ينحي احتباس الماء ما يعبر عليه بريتونسيون دو، وهذه الفائده خاصه نتاع الجوارانا. الجوارانا هي كاني لما تحتويه من ماده الكافيين كيف نقولوا، وهذا مغلوط وخاصه وهذه نصيحه لكل محبي الصحه وخاصه محبي الحميه والرجيم وتخفيف الوزن، انه كي نقولوا راهي ماده ولا البرانسيب اكتيف نتاع الشاي الاخضر ولا الماده اكتيف نتاع القهوه ولا الكافيين، ما يعنيش اني نمشي نشرب القهوه والتاي على الصيغه اللي احنا نشربوها كتوانسه. يولي الانسان يشرب 15 ولا 20 قهوه في اليوم، كيفاش تعمل؟ والله نعمل في رجيم قهوه، بعد مش يولي خلل وعنده اضطراب، لا عاد يرقد لا ليل لا نهار، وممكن يدخل في دوامه الامراض النفسيه عافانا وعافاكم الله. هذا من زوج مكملات اللي نجم يعاونوا الجهاز الهضمي على فرز واحتراق وخاصة نحيو السكريات لعدم تراكمها كدهنيات. للمعلومة كل إنسان أنت ونسبة الدهون ونسبة الشحوم اللي موجودة في الوزن بتاعه، يعني فما ناس نجم نستعملوا شهر ويفيدها، وفما ناس يلزمها شهري، فما ناس يلزمها 3 أشهر. لكن الجرعات وهذاك علاش نقولوا ما يكونش الجرعات ناخذوهم اعتباطيا ونمشيو في بالنا انه نبتات اذا كان ما نفعتش راهي ما تضرش. هما كعبتين في اليوم، هاي تناخذ 3 ولا 4 كعبات في اليوم، خاصة النساء ولا الناس اللي تلقاهم مستعجلين على النتيجة. حاجة أخرى وكيف عندنا مرهم اللي هو الجلاماسيسان. الجلاماسيسان من اسمه ظاهر يعني جال للتخسيس. بما انه احنا اثرنا بالحميه، وديما نركز انه الحميه لازم تكون متوازنه، ويلزم يكون اخصائي في التغذيه باش يعطي حميه متوازنه. مع المكملات الغذائيه مع فوائد البيول نعملوا اكسيون اللي هي تسمى خارجيه. النقطه الخارجيه ماذا تم؟ احنا نعرفوا انه الدهنيات والشحوم تكون على شكل يابس، يعني عمليه انه نقصنا من التراكمات ولات نوعا ما في فلويد رطبه. دونك هذا ما يمنع انه في عام مش تظهر، واحنا نعرفوا انه الشحم ما يخرجش يعرق، لكن الجلاماسيسان فيه زوز قدره انه يدخل على الخليه، وفيه ماده كيف من ماده الكافيين، واحنا نعرفوا الكافيين ان هي عندها القدره على فتح الخلايا
فتح الشرايين وخاصة فتح الدورة اللمفاوية. المادة هذه تدخل وتجي للتراكوش اللي نعرفوهم، وهذه المعلومة عندنا 3 خلايا و3 يعني طبقات من الجلد: لو ديرم، ليبيديرم et ليبوديرم. لو جين امانسيسون بالابليكاسيون تاعها نجم تدخل وتخلي انه الشحم اول حاجه باش يولي طري، واثنين يساعد على الاحتراق وخاصه يوقع الافراز نتاعو في الدوره الدمويه. بعد ما عملنا المكملات الغذائيه واثرنا على الجهاز الهضمي باش تفدينا تراكمات الدهنيات ومنعنا امتصاص السكريات وخاصه السكريات سريعه الامتصاص، عندنا طريقه انه نستعملوا، وهذا ممكن حكمه من الحكم ولا الجوده نتاع المنتوجات، انه نستعمل الكريم ابيزون. واحنا نعرفوا الكريم ابيزون متكونه من النباتات وخاصه من الزيوت الطياره ل6 نباتات، منهم من النعناع، منهم من الكلاكتوز. هذول عندهم القدره باش يحلوا الخلايا. واحنا حاجتنا للجل امانسيسون باش ينجم يدخل الطبقه الثالثه من الجلد، دونك حاجتنا بالكريم ابيزون. الكريم ابيزون نجموا نخفوا، واحنا نعرفوا حتى الناس اللي استعملتها تزيل كل الالام وكل انواع الوجاع الموجوده في العضلات ولا في المفاصل. لكن اللي نجموا نعملوا انه نقصوا من الدوزه نتاعها شويه بشويه قليل من زيت الارغان مع شويه كريم ابيزون، ونعمل عمليه الدهن. اذا كان عندي نحب نحي التراكمات الدهنيه والشحومات الموجوده في البطن، والا منه تحسين يعني الدوره الدمويه، وفي نفس الوقت نخلي انه الجل يعطي الفائده في الطبقه الثالثه للجلد. وهذا كل ما احتياطاتنا انه نبعدوا على الاماكن الحساسه، ما يكونش لا افراط ولا تفريط. حاجه اخرى ونصيحه مهمه وكيف نحب نقولها، وان شاء الله كل مستشارينا في ارفيا يهتموا بها. نعرف انه النساء ومعظم الناس اللي تحب تعمل حميه ولا ريجيم تلقاها مستعجله على النتيجه. راهو نتفاداو انه بالحق الجل امانسيسون ما نستعملوش اكثر من يوم، مره في اليوم يعني كافي وتنجم تعطي الافاده. كيف المعلومه يندرى نستعملوه في الصباح ولا نستعملوه في الغداء ولا نستعملوه في العشيه ولا نستعملوه في الليل. هذه نصيحه نعطيها لكم اليوم كاخصائي وكقاعد نمارس يعني في المنتوجات. احسن حاجه باش نستعمل الجل امانسيسون نستعملوه ليلا، ونجم نقعد نبات فيه لمده 12 ساعه. لماذا؟ اول حاجه نعرفوا انه الخلايا نتاع العضلات تتبنى في الليل، وحاجه اخرى مهمه انه الخلايا نتاع الدهنيات تتبنى في الليل. كي نحطوا الجل امانسيسون مع الكريم ابيزون اللي هي قلنا فيها 6 زيوت طياره باش تكون العمليه، وضمننا انه الجل امانسيسون باش يقوم بالعمليه والدوره نتاعو. حاجه اخرى في الليل يكون البدن في السبات، يعني معظم الخلايا كمعده كالكبده يكونوا ماهمش في النشاط نتاعهم، يخدموا صحيح لكن يخدموا في 20% من النشاط. كي نحطوا الجل امانسيسون مع الكريم دونك تكون الدرجه نتاع الفاعليه بمستوى يصل الى 80%. ما هي المضار لو كان، وان شاء الله ما فماش مضار لكن مش نحكي عن المضار، لو كان نعملوها 3 مرات مش يوقع اضطراب وتشنجات الجلد. مش نلقى المنطقه اللي نحب نعملها تخسيس بحكم الحرص الشديد اني نحب نخصصها تولي تعمل عمليه مضاده والامتناع على التخسيس. معناها مره في اليوم جل امانسيسون وليلا، وهيك تكون كل المكملات مع المراهم اللي موجوده، وان شاء الله نجم نوصلوا ونحسنوا انه نوصل للوزن المثالي. ومرحبا.